كنت تعرف ان المصريين القدماء اول ما مارسوا الرياضه والله بس ما كانش عندهم جيم، كانوا بيتمرنوا في ساحات فاضيه او في البيت عادي. عشان كده كنت تلاقي الملوك زمان عاملين فورمه ولا فورمه الهضبه في قلبهم وياه. الرياضه كانت اسلوب حياه، يعني المصري كان يصحى الصبح ياخد التريكر بتاعه وعاد تمرينه طوالي. بهزر طبعا، بس الرياضه كانت طقس يومي لابد منه. كان رجاله وستات. لا استنى، ما كانش عندهم جيم ميكس، بس الستات كانت بتمارس الرياضه في البيت برضه، بس ما كانش بنفس شكل تمرين الرجاله اللي كان اغلبه العاب قتاليه. والستات كان تمرينهم الاساسي الرقص وكمان السباحه والجمباز، وده كان عشان يحافظوا على رشاقتهم. يعني المصريه القديمه كانت ولا جورجينا. باختصار الرياضه كانت عند المصريين القدماء مش مجرد لعب وبس، دي كانت قوه للجسم وزينه للروح. وفي ساحات المعابد كانوا شايفين الحركه عباده واللياقه طريق للخلود. من المصارعه للسباحه للرقص، كل لعبه كانت ليها لغه مختلفه بس معناها واحد، الحياه حركه. وعشان كده الرياضه كانت عندهم مرايه بتكشف عظمه الجسد وصفاء النفس. واظن بقى بعد ما سمعت الحلقه دي هتفكر تروح الجيم بدل ما انت كل شهر بتدفع اشتراكه وما بتتحركش من مكانك. انا صفا دهب، واستنوني هاخدكم معايا في رحله جديده من رحله صفا.